تيموشنت انتهت بهدفين دون رد. وتعد هذه المباراة الثالثة للحمراوة قبل التنقل إلى تونس للدخول في تربص هناك. سارة فرندي بعثت بالتالي. Donc il est très important زاد الجمهور نتاعنا يتفهم الوضعية نتاع ال saison هذايا. كاين rajeunissement، كاين des jeunes qui ont intégré معناها en masse بالنسبة la première équipe، on a de l'expérience à côté. ان شاء الله نلقاو un bon équilibre pour mettre en même temps et l'expérience et la jeunesse sur le terrain pour le bien du club. هذه البداية تاع تحضيرات مش راح تكون سهلة، بداية الموسم toujours تكون صعيبة، وهذو المقابلات الودية رانا نحضروا بهم ان شاء الله البداية تاع الموسم ان شاء الله. المباراة تاع اليوم كانت مليحة les joueurs باش يشوفوا la forme تاعهم وين راهي لاحقة، والحمد لله كما يقولوا ما تهمش النتيجة، يهم كما يقولوا تهم باش تبان الخدمة تاعنا تاع اليوم. L'entraîneur كان طبقوا نبريسيو l'adversaire، وين كنا نبريسيو l'adversaire وكي كيشدوا البالون نسيو نغارديوها ال maximum، والحمد لله normalement طبقنا واش قالنا l'entraîneur. كان رئيس الفريق تاعنا قال لك لازم نخرجوا من puisque ال premier stage يندير في الجزائر في عين تموشنت، قال لك انا نفضل le deuxième stage نخرجوا pour changer un peu la routine. نظن باللي مستوى واحد، la qualité عندنا، واستناونا بنا على واحد 4 5 نشوفوا شباب تيموشنت ان شاء الله.